الطريقه ديال انشاء حساب جوجل ادسنس ديال 2020. اول حاجه كنديروها كنكتبوا جوجل ادموب. انا عندي بيسي عندي بالطاليانيه، داخل فيه الطاليانيه وفرنسي، اذا واخا هكاك غادي نبقى نترجم لكم بالعربيه باش الناس اللي عندهم بيسي بالعربيه يعرفوا. غادي نبركو على ادموب باي جوجل، ابليكاسيون موتيزاسيون جوجل. غنبركو على جوجل ادموب موتيزاسيون دي زابليكاسيون موبيل، اللي هي تحقيق الربح. غتلقاو مكتوبه فيها تحقيق الربح. غتلقاو هاد الباج هادي بفرنسي، غتلقاو مكتوبه سانسكرير، بالعربيه غادي تلقاو تسجيل الدخول. غتمشيو لتسجيل الدخول وغادي تبركوا عليها. انا لقيت راسي داخله هنا. المهم نتوما غادي يخرج لكم، غيقول لكم ديروا مود باس، حيت انا اونجستري المود باس في البيسي. نتوما الا ما كنتوش مونجستري ديروا مود باس باش يجيكم داكشي سهل. صافي من بعد كنمشيو لهنا، قالك bienvenue sur la page d'inscription à AdMob والسميه ديال القناه. مرحبا بك في التسجيل ديال جوجل ادموب اللي هو ديال ادسنس. قالك AdMob utilise Google AdSense pour vous transférer vos paiements et Google AdSense pour diffuser des autopromotions et des accords directs. مهم هذا الادموب كيعاون جوجل ادسنس باش يحول لكم كاع الفلوس اللي غتوليو تربحوهم من اليوتيوب على حسب الاشهارات اللي كديروا. مهم دابا هاد جوجل ادموب ديال 2020 هو اللي كيقاد لكم الاوامر وكيصيفط المسائل كلها لجوجل ادسنس باش تقيد، باش يقيدوا لكم لي زانفورماسيون ديالكم. دابا كنمشيو لهنا كنكتبوا داكشي اللي بغيتو، مثلا بيي، نديرو مثلا بيي. انا ساكنه في ايطالي، المهم اي واحد غادي يكتب المدينه اللي ساكن فيها ويكون داكشي صحيح. وياكم تغلطوا في هذا الشيء ديال لي زانفورماسيون ديالكم، خاص لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالكم. ايطالي سي سا، ايطالي. on doit partir fuseau horaire. une fois كتكتبوا المدينه ديالكم كيطلع لكم هاد البلاصه هادي، تبركوا على هذه الاولانيه. اي حاجه كتبتوها هنا غادي تطلع لكم هنا. من بعد ديفيز اون فاكتوراسيون، انا كنتخلص بالاورو. اذا نتوما الا كنتو في المغرب الدرهم، اي مدينه كتحطوا الثمن اللي كتخلصوا به. اذا الا ما عرفش شي واحد يبركها على الاولانيه ديما، وخاص لو بيي يكون صحيح. Alors, on va partir euro. هنا كيعطيوك لي زانفورماسيون سور جوجل ادسنس باش تفهموه. كون جوسك انك تقرا هاد لي زانفورماسيون، tu dois انك خاصك تمشي دير جيلي اي جاكسبت لي كونديسيون دوتيليزاسيون ادسنس. زعما راني قريت هادشي كامل ووافقت عليه. صافي كنبرك على عندي كدير كريي ان كونت ادموب. شنو هي كريي ان كونت ادموب؟ هي انشاء حساب ادموب. اذا بالعربيه غادي تلقاو في بيسي انشاء حساب ادموب. صافي غادي نبركو عليها. هنا انا عندي كله بفرنسي. اذا هنا votre compte admom a bien été créé. صافي انا دخلت معاهم. Nous vous avons créé des comptes AdSense et Google AdSense, puis nous les avons associés à AdMob. Si vous désactivez ou supprimez votre profil ou l'un de ces comptes, vous perdrez l'accès à AdMob. إذن أي حاجة بغيتي تركزوا عليه خاصكم دارتوا تدخلوا لأدموب هو الأول. ولا مثلا غلطتوا في شي بغيتي غلطتي في شي عنوان ولا شي حاجة، غتحاولوا أنكم تمشوا لأدموب تصحوا الغلط ديالكم باش هو يصيفط لجوجل ادسنس باش يصحح لكم الاغلاط اللي درتو في العناوين وهذه.
Après, nous avons envoyé un email de confirmation à votre adresse. Il contient des conseils pour vous aider à vous familiariser avec AdMob. المهم من بعد باش غادي تعمروا هذا الشيء، هما غيصيفطوا لكم ميساج في التليفون ديالكم، غادي يقولوا لكم باللي صافي راه هاد لي زادريس راه كلها صحيحه وراك دخلتوا معنا في جوجل ادسنس. غيوليو يصيفطوا لكم ميساج في التليفون ديالكم. صافي من بعد غادي تقراو هادي optimiser la monétisation. Nous vous pouvons également vous envoyer d'autres astuces pour vous aider à optimiser la monétisation باش تخلص de vos applications. Vous sélectionnez ce que vous souhaitez recevoir. إذن vous aider personnaliser et solutions d'amélioration des performances. enquête offre spéciale information. ما بغيت تبركوا على وي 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 وي. نعم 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 نعم. Alors, كنمشيو continuer et accéder à AdMob. continuer et accéder à AdMob بالعربية هي متابعة إلى الأدموب. غادي نبرك عليها. alors انا دابا دخلت لجوجل ادموب، دخلت كيجيكم بحال هكا لاباج. كنمشيو لهنا البايمون بالفرنسي بايمون، بالعربيه هي وقيله الدفعات. غادي تلقاو الدفعات بالعربيه بالدفعات. غادي نبركو عليها. غادي هنايا configurer les paiements. vous diviser vos annonces. قال لك غادي نعمروا هاد لي زانفورماسيون. vous devez fournir ces informations pour AdMob diviser vos annonces. صافي غادي نعمر لي زانفورماسيون ديالي وهاد الشيء كامل اللي مكتوب. اذا هنا كتكتبوا لو نون اللي هي اللي داخله به القناه، الادريسه الاولى، وكتكتبوا الادريسه الثانيه. ضروري يكون داكشي كوريكت صحيح. كنديروا الكود بوستال، الفي، البروفينس زعما البلاصه اللي ساكن فيها، مثلا قلتي الرباط الى بلاصه الرباط، سلا الى بلاصه سلا، النيميرو دو تليفون. الوغ اون دوا غادي نكتب لادريس. انا ما غاديش نكتب واقيلا نكتب لادريس مخربق، ما عنديش لادريس ديالي. شنو غادي نكتب؟ ايطالي بادوفا. نديرو هادي نشوفو لا ايطالي مونتاينانا. انا هادشي راه دايره غلط. ندير واحد كود بوستال. غادي ناخذ شي كود بوستال من تليفون. كود بوستال التي مسألة لي نو ما باش دير ليا، حيت درت لي زادريس غلط. on va صافي ندير النيميرو ديال التليفون. نديرو شي نيميرو تليفون غلط. نديرو النيميرو اللي دايره غلطه باش تعرفوا.
كندير افيشي كونفيكاسيون دو لا فاكتيراسيون. صافي باش كتعمروا ها نتوما كتشوفوا. صافي انا دخلت. اذا باش غادي توصلوا 70 اورو غتوليو تخلصوا من بعد القوانين ديال من مور القوانين ديال اليوتيوب اللي هو القانون الاول القانون الثاني والقانون الثالث اللي هو 1000 ابوني 4000 ساعه 10 اورو 10 دولار. من بعد خاصكم تكونوا كتوفروا على 70 اورو 700 درهم بالعربيه. اذا ها نتوما كيف ما شفتوا دخلت هيا ادسنس. صافي راني دخلت معاهم. دابا يصيفطوا لكم من بعد باش كديروا هادشي كيصيفطوا لكم هما ميساج بلي راه صافي 100% ان جوجل ادسنس مقيد. من بعد دابا كنمشيو لاباج ديالي مون كونت. كنمشي لاباج ديالي نمشي دابا اليوتيوب. ها هو الباج. كونيكسيون عندي شويه ثقيله. كنمشي لهاد البلاصه هادي وكندير يوتيوب ستوديو. يوتيوب ستوديو اللي ما كيعرفش الفرنسي يمشي للاشارات. هنا مشيت. كنمشيو لكرياتور ستوديو كلاسيك. كتمشيو لهذا اللي فيه هذاك الدري اللي واقف حدا الباب كيجري ولا ما نعرف. المهم كنبركوا على كرياتور ستوديو كلاسيك. كنديروا باسي ما كنديروا حتى حاجه باسي. وكنمشيو للقناه. هنايا غتلقاو لاشين اللي هي القناه. صافي كيبان لكم شنو كيبان لكم هنا. كيبان لكم هنا عندي الخضر اللي هو ميزون لاين وفيديو بريفي انو ريبرتوار اكتيفي هما اللي عندي بالخضر. اذا كلشي عندي شي كريش شي اسمي. اذا هنايا خاصك ضروري دير الملكيه باش يطلعوا لك المينياتور. يمكن لك انك دير المينياتور الصوره المصغره اللي هي المينياتور ديرها في الاول باش بنادم يشوف هذيك الصوره المصغره اللي داير في البروفيل باش يدخل يتفرج لك في الفيديو ديالك. لي زانونس تا هما من بعد باش غادي دير لي فيديو بلو لونغ انك ميتي اونلاين دي فيديو دو بلو دو 15 مينوت. ما خاصكش دير فيديو طويل فايت 15 دقيقه. اذا هادو الا بغيتي ديرو خاصكم ديروا هاد القضيه هادي. نديرو فاليدي. كنمشيو لهنايا. انا عندي ايطالي. appelez-moi par message ولا le code de validation par SMS. code de validation. quel est votre numéro. نديرو votre numéro. نديرو النيميرو ديال المهم كديروا الكود مود باس. envoyer. تيزي غاما يعطوني دابا الكود.
هانتوما صيفطوه هي 7 3 0 3 6 envoyé. Votre compte YouTube a bien été validé. Continuez. مزيان أنا صافي راه اليوتيوب كريات مزيان. هانتوما شتو شنو كيبان لكم هنا؟ رجع خضر وهنا رجع خضر. الا رجعتو غادي تلقاو هنا ما كانش خضره وهنا ما كانتش خضره. اذا دابا يمكن لكم انكم ديروا فيديو طويل فايت سميتو لي زانونس غيولوا يطلعوا لكم المينياتور عندكم الحق لي فيديو بريفي ولا اي نون ريبرتوري يا زعما تقدر الفيديو اللي متيش يشوفوه الناس يمكن لك ديرو بوحديتك تشوفوا راسك يمكن. اذا الا ما درتوش هاد الطريقه هذه ودرتو فاليدي اللي هي الملكيه راه ما غاديش توفروا على اليوتيوب ما غيعطيكمش لا هادي لا هادي لا هادي. اذا خاصكم ضروري يا خوتي انكم ديروا هاد المعلومات كاملين الا بغيتو وصلكم جوجل ادسنس ماشي تخليو حتى الاخر وتبقاو تجربوا وديروا من باش غادي تحلوا القناه ديالكم. حاولوا انكم طبقوا هاد الشيء كامل.